تحل اليوم ذكرى ميلاد الفنانة الراحلة مديحة كامل، إحدى جميلات السينما المصرية. ومنذ ظهورها الأول عام 1964 حفرت اسمها في تاريخ السينما العربية بالعديد من الأعمال السينمائية والدرامية. تركت الفنانة مديحة كامل مسيرة فنية كبيرة تنوعت بين السينما والتلفزيون وأيضا المسرح، إلى أن رحلت عن عالمنا عام 1997 بعد معاناة مع المرض عن عمر يناهز 49 عاماً.